السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم راح اشرح لكم على تطبيق متجر اندرويد العراق. انا ما اشرح لكم، بس اقول لكم على هذا البرنامج، هذا مفيد كلش. يعني مثلا تنزل من عنده تطبيقات ممتعة واشياء ممتعة، وتقدر تنزل من سوق بلاي، من متجر بلاي عربي او امريكي، اي سوق. هو الصورة الخاصة بي. هسه اشوفكم شباب. اولا هاي هنا ينتظر التحميل. هذني الخاص بال root، يعني 7 برامج موجودات خاصة بال root. هذا root وهذا جو root وهذا جو root. اما هذا ال root الغيمة مكتوب بالياباني، ما اعرف شلون يقول. هذا خوش برنامج، انه كل زينات مرات. وتعرفون شي ما يعرف يسوي root، راح اشرح على root عن قريب. وهاي مثل مال السفينة مال قراصنة، هذا دخلت عليه. هذا كلش مفيد، كلش مفيد لكم، لكن بس الهواتف الزين، مثلا S3، نوت 3، هذني الأجهزة. اكو بعد هواي أجهزة، يعني أجهزة حديثة يمكن تحمل ال root. هسه مثل جهاز لا يتحمل ال root. وثانيا ألعاب مهكرة، ألعاب مدفوعة، ألعاب غبية، ألعاب خفيفة، برامج مدفوعة مهكرة، مونتاج، هاي root، أدوات اكسبو، هاي اكس بوكسيد مهم جدا. اطلب اللعبة، هاي انا اطلب لعبة قبل ما انا اريد هيجي لعبة، هيجي ابلغنا عن رابط تقييم برنامج، اشعار صور، اخر 24 ساعة، تطبيقات مفضلة، تنزيلات، تحميل التطبيقات الحديثة. هذين كلهن. البرنامج كلش مفيد، ينزل فقط الالعاب المهكرة، فقط العاب مهكرة ينزل هذا البرنامج. راح اعجبكم هاي الالعاب ان شاء الله. ان شاء الله يعجبكم الفيديو هو البرنامج ما يحتاج شرح او اشياء كهذه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، واتمنى يعجبكم الفيديو. لكن لا تنسوا اشتراك في القناة و like. معكم الى اللقاء، معكم الهكر العراقي.